ناخدو هاد ليكزارسيس عطاونا واحد لا فونكسيون هي 4x على بويسونس 2 فوا y على بويسونس 2. السؤال الاول قالك ديتيرمين لوتيليتي مارجينال دو بيان x. غنحسبو لوتيليتي مارجينال ديال بيان x كما درنا. غادي نديرو u ديال واحد بيان x 4x او كاري فوا y او كاري كنديرو لها الشقق. غنديرو الشقق ديال هادي ملي كيقولوا لنا دو بيان اكس يعني y كتكون كونستانت كنهبطوا هاد y كما هي. الشقه ديال اكس او كاري هي 2 اكس 2 فاضل 4 هادي هي 8 اكس فوا y او كاري. نسيت هنا واحد الام يوتيليتي مارجينال كنرمزو لها ب ام. دابا ندوزو السؤال الثاني. السؤال الثاني قالك ديتيرمين لوتيليتي مارجينال دو بيان y. كنديرو ام ديال y égal dérivé ديال هاد الفونكسيون اللي عطاونا كنديرو بريم y. دابا x كتكون عندنا كونستانت كنتهبط كما هي. الشقه ديال y او كاري هي 2 y في 2 فوا 4 هادي هي 8. هادي هي او مارجينال ديال y هادي او مارجينال ديال x. La question 3 قالك détermine TMS XY et commenter. عندنا القاعدة كتقول بلي TMS XY égale utilité marginale ديال X sur utilité marginale ديال Y. وهادو لقيناهم في الأسئلة ديال السؤال 1 والسؤال 2 فقط. غادي نعوضو. دابا نعوضو غنديرو TMS XY égale utilité marginale ديال X هي 8 X y او كاري هي 8 في x في y او كاري سور ماشي على ايتيليتي مارجينال ديال y اللي هي 8 x او كاري فوا y. غادي نبدا نختزلو نحيدو 8 x او كاري غادي تحيد واحد الاكس من هنايا وتحيد واحد y من هنايا غتبقى لنا الفوق y على x. هاد اكس هادي حيت اختزلنا بوحده. غنديرو دابا كومونتير على هاد الخارج اللي خرجنا. غنديرو كومونتير على هاد الخارج اللي خرجنا كما طلبوا منا في السؤال. واخا ما يطلبوش منا في السؤال خصنا ضروري نديرو كومونتير. غادي نديرو donc ce consommateur doit abandonner une unité. علاش درنا اون ما درناش دو ولا 3؟ حيت عندنا هنايا قبل من هاد y على x عندنا واحد هنا عندنا واحد عليها درنا اون unité. غنعطيكم واحد المثال. كون كنخرج لنا TMS XY كيساوي 1 على 2 y على x كون درنا 1 على 2 unité. هادشي علاش درنا اون unité ماشي 2 ولا 3. اون unité du bien y pour obtenir une unité supplémentaire du bien x. حيت عندنا x y يعني كنحيدو من y وكنعطيو للx. بحال قالنا ديتيرمين TMS y x اي كومونتي. في السؤال 3 قالوا لنا x y دابا عطاونا y x. utilité marginale ديال y على utilité marginale ديال x العكس ديال لا كيسيون 3. قالوا لنا نحسبوا TMS ديال x y كنا درنا utilité marginale ديال x على utilité marginale ديال y. بالنسبه ل TMS ديال y x كنديروا العكس كنقلبوها وكنا لقينا utilité marginale ديال y دي خطأ. كنا لقينا utilité marginale ديال y كتساوي 8
اكس او كاري فوا ايكغيك و utilité مارجينال ديال اكس اللي لقيناها في كيسيون 1 8 اكس في ايكغيك او كاري. غادي نختزلها 8 نختزلوا واحد الاكس من هنا واحد ايكغيك من هنا، غتبقى لنا تي ام، يعني غتبقى لنا ايكغيك اكس، تبقى لنا اكس من الفوق و ايكغيك. نديرو دابا كومونتير. نقولو دونك ce consommateur doit abandonner une unité une حيت كاين قبل x غادي يخرج لنا هنايا قبل x y كاين واحد une unité du bien x pour obtenir une unité supplémentaire du bien y tout en gardant le même niveau de satisfaction. يعني هاد الكومونتير كنديروه في ملي كيعطيونا نحسبو تي ام اس ديال اكس y ولا تي ام اس ديال y اكس. اللي كنبدلو فيه هو هاد اون هادي، كنشوفو داكشي الخارج اللي يخرج لنا شنو كاين قبلو كما قلت هنايا. الخارج اللي خرج كنشوفو العدد اللي قبل هنايا يقدر يكون واحد على جوج كما قلت لك قبل. بدلو هاد الاكس هادي وهاد الايكغيك اللي عطاونا نحسبوه تي ام اس اكس y كنديرو هنايا y وهنايا اكس، ولا عطاونا نحسبو تي ام اس ديال y اكس كنديرو هنايا اكس وهنايا y. هادو اللي كيتبدلو هنايا.